شوفوا، انا هاد la box commandيتها على عيد الحب، عندي 15 يوم زواج، mais والله يا البنات لو كان كنت نعرفها من قبل كان جبتها معايا في ال trousseau، parce que هاد الحاجة لازم تكون عند اي وحده عروسه باش تكسري بيها الروتين مع راجلك. هاد la box اللي كانت لحقتني من عند زينه، دوك نحط لكم لهنايا la page انستغرام تاعها، ارواحوا تشوفوا. هذا c'est un jeu تاع خلط ورمي، هكا تخلطي وترمي، من بعد واحد يرفد فيكم ورقة ي répondi على واش مكتوب في الورقة، يا يسقسيك هذيك la question. كاين هذاك le jeu تاع البالون، كاين تاني هادوما les cartes تاع action vérité. البنات شوفوا، بزاف بزاف هايلين هادو، ما قلت لكم تكسري بهم روتين انت وراجلك. هاد la box لحقتني من عند زينه، قلت لكم دارت هاد les box العيد الحب، mais راح يكونوا disponibles على العام، ماشي غير عيد الحب 14 فيفري، الحب على العام. ديري البنات شغل ديري هكا هكا شغل سهره مع راجلك ولا وكامل. دوك ندير لكم لهنا فيديو باش تفهموا. كانت البنات بعثت لي اللي لصق بها البنابل، les ballons، plateau miroir، les fleurs séchées كيما راكم تشوفوا، البنابل هادو الشمع المدورين. كاين تان هديه هادي تلصقوها في la tarte ولا. vraiment البنات قلت لكم بعثت لي شغل بعثت لي كلش، راهي تخدم شغل ما تبيعش بالحاجه، une box هكا boîte هكا فيها كلش. كاين تان هديه تاع love. كاين تان البنات هدايا porte bougies ولا les chandeliers هادو. لازم تكسري الروتين، surtout كي تكوني عروسه جديدة ولا même يكون عندك دراري لازم تكسري الروتين. Voilà، كاين هنايا شوفوا même les serviettes، زوج سرابت، زوج فراشط، زوج كيسان، زوج les pailles، كلش العرايس اي وحده راهي توجد في ال trousseau ولا même شوفوا زوج شمع، ولا même الا كنتي متزوجة روحي اشري هاد la box راجلك، ولا au lieu تروحي للحانوت وتشري بالحاجة ت commandi من عندها une box. شوفوا la box كامل واش فيها، دوك نوريكم فيها. داك jeu اللي وريته لكم المرة الاولى، كاين تاني هادوما les cartes تاع action vérité اللي راكم تشوفوا فيهم ما يخلص. كاينه حاجة تزيدي تتعرفي على راجلك اكثر واكثر، والله العظيم كاين بزاف. البنات la box اللي كنت commandيتها من عند ويويس كيك، شوفوا شحال شابه، شوفوا la tarte شحال cute. Bon شوفوا البنات، كاين زوج سنيكرز كليت وحده، كاين زوج فيغيرو، كاين هدايا le mini cake، قلت لها pour deux personnes، ودارت لي تان هادوما les esquimaux، كتبت لي هكا love، وبلا ما ننساو les fraises au chocolat، شغل WA love cœur. Bon هادي la box تقدر ت commandiها وحده هكا يكون عندك anniversaire تاع راجلك، ولا ت commandi une tarte هكا pour deux personnes. تحبي هكا ديرو pique-nique، راهو جاي الصيف، تروحوا للبحر ولا، donc دير لك une box كيما هكا واجدة وانتي تروحي ترفديها. شوفوا شوفوا la tarte شحال صغيره، شوفوا شوفوا تهبل la tarte cute، الله يبارك. Voilà، شوفوا la box هادي، دوك نحط لكم لهنايا le compte تاعها البنات، abonniوها اللي تحب دير commande، ومن بعد نقسمها لكم تشوفوا كيفاش جاية من الداخل. اللي تحب دير commande une tarte صغيرة ولا. الله تتفهموني البنات. نخلي لكم لهنايا الواتساب غير للناس اللي راهي حابة دير commande. ما نريبونديش على les messages تاع سلام، parce que تبعت لك وحده سلام، تريبوندي لها، تزيد يومين تعاود تقول لك ça va وهي رايحه. اللي حابة دير commande تبعت لي message فيه الولاية والبلديه اللي هي فيها، و est-ce que راهي حابة توصيل للدار ولا للبيرو، باش انا نقولها ال prix تاع التوصيل. والى تكونفيرمي direct بعثوا لنا le nom، numéro téléphone، و est-ce que التوصيل للدار ولا البيرو. بعثوا لنا شغل الى عجبكم ال prix تاع la livraison، بعثوا لنا les informations direct هكا باش تكون شغل تكون خدمة خفيفه. نريبوندي على الاسئلة اللي راح يجوني: est-ce que اميره la tisane elle est naturelle؟ 100% naturelle ومضمونه. les enceintes ما تقدرش تشربها، اللي يرضعوا تشربوها normal. donc voilà، هذه هي البنات. اللي تحب دير commande دخلوا لنا الواتساب، بعثوا لنا direct الولاية والبلديه وين حابين توصيل ونريبوندي عليكم. les messages تاع حبيت نسقسيك سلام، est-ce que naturel، est-ce que normal اللي ترضع، est-ce que هكا، راني ريبونديت لكم على كلش ومرحبا بكم كامل.